جيبي لنا نشرب. مالكي؟ دولة السماء الكامل. سؤالك أنا ما كده شنو؟ شنو كان؟ أنت نوريقوا. كنت دولة السماء السماء. ناسك نقدر نقول قاعد يسوع ما كده أنا ما يدري. قاعدين كلها في كوتي أنا مرتي هنا. أنت تدورين وناسك ما يدورين ده أنا كمان إلا تخليني بس. عشان شنو أخوي يجي قبل قرانا جيتي كربة سيب لنا سكين يقول يقتل يشيل يودي كمسية ولا وين ده عشان شنو قالوا للناس شغل جسوا فتا ليه يجرجرني أنا ويرفشر فيه بس لكن أنا مرة الله أنت نشرت وما يقدر يرفشر فيه وين بقى عمي كنا بينك ما يدورين ده إلا تتليني وتنزلها أنا ذاتي بكرة ما نقول في آخر. هيفا كلام تلاك ده أنا ما ندور نسمع خليه جنبك كل ما نسمع. لا تسمسي أنا أنت ده ربتك وأخدتك لكن كان لي أخوي بريز ده بزي جيسي شغل نفر ده وفرما حقراني أنا سيت أخوي ما أدري ما عنده إذن يجي في بكان مرتي يسي شغل اللي قلبه يدوره جت ما أنا قلبه وفات أنا كل اللي تتم لي أنا قلبي أنا قلب كده سي با لابيل دي تورين أنا أنتم ملكة ما كيف ده أنا نعرفه جرانجي برينز يشيفا أنا شغل نسيرة نعرفه ليه خليه يقل أدبا يجي كربا أخوك يودي أرجيني يجي أنا حسب نمشي تقلي ثلاثة بي أنا شنو نمشي ده. إن شاء الله الحاج يمر فينا ما يكمل بي كيف زي ما نمر خلينا نمشي بيننا الدرب مع الحاج. أنا كان وراي تريد لو مثلا باو نجي ماي بين نجي بيني كي بتا بيرت تعطيك كربتا يس مراكش خالد فضل لو واحد تريد امبورتان مسيا كاسكا. أنا ما أنا أعرف كاسكا ذاك مرة تاني شفت راس ريالي قلت خلاص نقول لك لازم كسر بريد مين قلبي ده كاسكا. لا أنا كريمنا موتو دول أي ما أنا موتو دول ده ما كامل بيا بقول أنا موتو ده راكلاش بس. يجي مرة ده دول كل مرة راكلاش بس. وإن كان ترى تاجي ده كل أسد أقول أنا ما أنا عندي مشكلة آخر. كان مريض ده. عندي أنا حياتي كلها. أسألك ما تعرف من دون مش بس. أسألك أنا هني نقول بس كن دور أنا لقص أدين جمعي دور أنا ما هي. يعني أنا قلت كلام أنا قلت كونفلا حكيت مين فوق كل ما إمبورتاني كل تير كل ما إمبورتاني. تير كل ما دور جز برا قلت تودي له. أنت أصلا تقول مش إلا تقول كلا أنا تير دور إمبورتان. سجز برا. أنا كده سبحان الله. أنينا لا. أوين كان كربون في الراكوراجا. ده كل أنا قلت كده أوكازيون كان ده بالفوق. شنو لما نيجي نقول بيني ولا جيم ده بنرجع. ماذا يمكن ما ماذا يمكن أنت قاعد تقول لا لا ما عندك. ما عندنا بروبلم. اوكي. السلام عليكم. السلام عليكم. كويسين؟ كويسين. انت سيدة. والله بيرو ولا خلي. بيرو. وده بقى حتى هنا فوق كيف انا شايف كده كيف. واحد ده كان معه بس بيترس على بيرو هني انا فوق ده بس. قاعد فوق ده انا ما صار. ده ولا بيرو. قالوا لا طبعا قشة كان ذات المسلم. قالوا مش قالوا قشة كان ذات قمت يا زود زود بين برا شاري كشيرة خلينا حد البيرو ده هو زود رجعت. كونسيري ده ما تبشوا إلا كان يوم الفت. سخاف لما يدني. شو أنا أحد يخليك. ده انا شتك ولا كده فاستمر ابو زر شيخ. نعم انا كان لكن ابو زر اوكي. علي. مشى. تعال. تعال. مرات انا لا امي. امي. وأهم شيء تسأل هنا. وجبه. وبتشي الخمس تبغى مشاكل تبغى كم؟ قاعد. قاعد. جماعة الرجال ما جو. النار جماعة. اسمع الكلام ده. اسمع بقى. أبكر بيتلم. نار ما جماعة. اوكي c'est bon. دادو. السلام عليكم. وعليكم السلام. بارك الله فيك. ايوه. كان دورك في السيرك. اجيب شيء. كمسير. نار ما جاي دورك. نار ما جاي. ايه. تفضل. السلام عليكم سير. والسلام. بارك الله فيك. سواك. تفضل. Bon commissaire زول grand qui أخوي جاك اسمه برنس. هسه عندي قريب presque jour ولا يومين كده نفتش فوق. وزول لو اسمه الحبيب. Mais vraiment grand كي شغل صار شغل erreur مرة واحدة. و toujours يريد يميني في affaire جانا بس. وما سافيت أخوه عليه مرتي سخير بس. مرتي سخير اللي هو أخوه بس يقوم يجي يوريك ال copain أنا شنو يقوم يعني ces problèmes jusqu'à ce que شغله يجي يتبل هنا. مو شغل ده ما عندي مرة أنا je suis content. وأصلا جيني libérer وليدا. اخونا كلام عليه اسمه. لا الانسان كان شارع بذات من بريسا البير اخضر كان سبب فوق اللبن وماشي في دينا نار ما قاعد من بريسا كان شافه يمشي ما يقدر سات يروح بريسا ده ما يروح اللبن أنا ده شغل جديد ولا أخوه يبغى شنو تاني ما أنا kalau ada mana masih namanya nggak najib. Kemudian mendatang lagi kerja tiga mamar. Kalau mana kalam tak. Wasit jene kita jadi tidak beru. Eske preparation ke shunu ke alle banam da mana mana relation preparation shunu. Wa inti kita ko shunu mana. Bon commissaire مرة دي مرتيانا. وهو الجاد جابت تبلا grand frère جانا. والتبلو أخوه اللي بني. أخوه شنو؟ أخوه اللي أنكل أنا. أخوه اللي مرتين. أنت راجل مرة نسبة. وولد الله جابت تبلا grand frère أنت. برمجي. وبني ده ولد أنا سكرنا ده أخوه ولد إما ولا هرب له. ها؟ ما هرب كده غرض. أنتوا كانت بقول بقول مرة كومنتار كده ما كده من kita ni bere ko pati ka ko ma jiba rapo jiba na ma ya ana kila semua kalam na close amne كمسير. وين علي علي. نعم. في كمسير. ما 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 أقدر بقدر آدم الحبيب. الحبيب الحبيب. متعرف مداخلة كتير في الدكان نرفض أبي شيء كتير. الحبيب والله مرنا الواي ده وكده. الحبيب أجابك على مشاكل مرة. إيه. دوجة. Commissaire. انت عارف ما هو تهاني ده قال يدخل ده ما commissaire طبعا برا شيء ما يدري ما. أسمع، بكان ما يدخلوا الجاي فتش أبينا أبينا الناس. الناس كل كان جرا، الناس بكان جماعة قاعدين بس. أنتوا كل كان جيت بإيران حاجة، الناس بكان جماعة قاعدين بس. إذا كشيت responsabilité comme café هذا نأكل café tu signes dès que maintenant tu es libéré c'est toi qui as pris son garantie. نعم، نسيب نعم كلام ثاني. اه. Ça va, ça va. انا Signé, signé, signé شغل ايه. Kita أنا ini signé lagi. انت signé، انت كل signé. باخذ جواب لك كم سنة أقول كذا كذا أنا. مامي شغالين ده. ده ما كانش ترى ده خلاص ولا بكني لا كوسا كان لا كوسا. Oh, شغالين ده شو؟ Bon, انت ماما. انت راجع مرة ما نرفع مرة جنا commissaire انت ما اي كلام دروتا ordre لا بتنسي كم نمشي قبل يمشي. هاي. اسمع. تبدا ما تمشي. خلاص، ça va, ça va. انت ولا ما تمشي، خلي ما خلاص، المثال خليت خمامي ده نمشي لبامبا. ايه، انت لا. نمشي خلاص، نمشي. نعم. انتين يجي لنا 5 minutes كذول تيشو الا الله ما خلي. ولا رجال خلاص كده داخل ما تبي اليوم، بس خليه يمشي، ما تقوليش. ذكي هذا مرة. تمام إمام. انت قاعد تحتاج ماما، خلينا خلاص. اه، خمامي نشيل. ماما. نشيل. خلينا تاكل كده خلينا. نشيل. اه. Bon commissaire، هسه قد تشوف شغل، هسه frère جاي سيدا كل يعني شغل jalousie بس كم ما كده، يعني مرة أنا أخذتها جديدة بس يعني يسوى مش c'est pas bien. Bon commissaire، mon frère كي الجريد ده شديد، سمعت؟ تفضل. شو مالك؟ ها؟ ما تاجي؟ مالك؟ ها؟ ما كده؟ ها؟ أنا كان وديتك l'école من قبل يبيع لك وزير السمي ده وترسلك ده تخلي منك سميسي؟ OK؟ والدرة شنو آخر؟ ها؟ السلام عليكم. عليكم السلام. الحمد لله. تفضل لبامبا. نعم. تفضل. Papa est revenu. كيف حالك؟ كويس؟ الحمد لله. الله يبارك. كيف؟ انت برنس، انا je ne comprends pas، انت كده عندكم problème مع مرتي شنو؟ À tous les temps اللي تدلي في حيانا مرتي. سي خيرا رسمي، انا grand كلها ما في ولا شنو؟ Petit، انت هيا كان تعرف، اقول تعرف وراي انا هيا سيتا، انت نص اقول ما سيتا. انت مالا مخك ده كده ما يفهم كامل، مش تسولي كفل وتقول. انت يا سما، ما انا ما جيل ده وما جيني الناس ما يعني حياة ورا وقدام، انا جيت يعني انت كجرت ها جرجرتو مش لما ها ما تدور ولا ما تورني clair اقول بيت قال كي كي كرتو مشيتو oncle ولاد oncle انا بيتهم تكربو، قال كي كي صديقه شنو شنو ده كان ما شي ما ندور تمشي بيتي كله، اي شيء انا ما ندور. عجب. اليوم ده جيني شيله ولادي كله، c'est fini، انا ما اقدر terminé. بقيت ديوس خلاص. انت مرتك مرة شنو دي ولا مرة عزيتنا مرة دي شغلاية ولا مرة؟ Bon شيفا. انت عينك ما قاعد يشوف، عينك كالم. انت دول ولا عوين الناس يخطون في بيت دي ما امبو انا لبيلي. ودي انا خطيتها هي بس حياتي وهي بس عمري، انت دورة ما تدورة كله ده انا وري ابوك ناجي لك ما تمشي ها. Uncle برنس ما دخلني. تعال بس انا ابوك ناجي لك توري uncle برنس، يلا تعال هي عمر ده. Uncle وين؟ انت. كان عديل لولادك ولا يا بك. هسه انت في هناك ده كان سالوك عندك ابو انت زول طيب وزول عديل. ده ما يخصك، انا ما ولدي، انت ده ولد سخر مصراني ما انا معك. واي واي انا بتصير خلاص امشي انا امشي هاي ما تجي عمر عمر يلا واي قالوا عمر يلا يلا عمر هاي مفرشك انا يلا يلا هاي هاي عمر هاي يلا ما شكل مش عمر ده انا معجو اكيد انا ممكن يلا عمر ده. امين وعليكم السلام. كيف حالك؟ الحمد لله. Ça va. ما بتجانا قلبان برا. بس أنا جاي في شاري لقيت ما بتشيدور وبعدين لما الناس كانوا ورايا شالا ولي دروا ماشي. وجاي كوريك يا بلا. والله هدى. بتشيدا. تعرف أم إيالا. جاي ما قدر كهرباء. من جاء خدت بناء أنا شاري دي. ما أنا أعرف بريما أبين أنا علوم ده لو أقول شنو ما أنا أعرف. ديك زول تميت مرة واحدة. توكا بتشانا كده. وده هسه ما انت ده بدي كيف بعدين ده يلتي هانون جدا. انت يعني ما تبازلو كامل. انت وسي بس. والله سي كلامك اول قول نادي وايدا كان دوبيك هوان ده. انت قول ما تقبل بتان تك هوان مثل كي تبازي. انت ده انا كان يبازلو ده ما ترى نقول قاعد ماشي. ما هو كمان عارفه بنية شربتها مخها مرة وايد بس. ما أنا عارفه نادي ده كان ديك لها وانا جديدة خلاص ام يلا ده كي يشوف مش يعني شغلة قديمة بقى. ما بنا ترى علوم ده. انت وارد فكر قبل اخودا ما تلقى لك وارد في شاري بس خلاص نريدك ونريدك وفي نالي مرة تشيل لك اخر واي بتان. انا شفت شغل هوان مرة وايد بعيني. سمعت شغل هوان مرة. بينا بتان مشى چاچتك الاخوة. انتو ما نادم كان اقول لك ان شاء الله حاله بس نخليه سيدا. بني ادم قاعد شيفا ده وكلام ما يوصل. لكن الدنيا هي وسيلة قدام. انت شيفا بعينك بس. الدنيا كي وسيلة بس. سي كلامك. سما جرام برا. بقى سما. انا نقوم. ميرسي. قولوا كلام شنو سي؟ اها. قبل لا قبل. لكن خطاني في ريبوندر مرة والله. انت شيفا بعينك بس. دنيا. يا اخي. نمشي. وين؟ عشان تعرف عديل على ما انفيتاسيون، نبغى ما انفيتاني في بيتها. يا اخي انا مفكر انفيتاسيون انا ما عادل نبريباري نفوتي لها. لما امبورتون كده ما سايبنا. يا اخي خليه منك لو ده ما سايب الداخل ما تعرف كامل كده. كان تدور ميار كمان نمشوا. انت امشي انا ما ماشي. ميار كيف؟ يا اخي لما بنار مرت حكمات الشغل ما تسيبوك ما في. بيتي في كلام مرت سواك دمر ما بيتي في الرقفان. تقولي بتاعنا نفوتو. ده متى؟ بيتي السمرة. كان مرت ولا تراب ولا تراب. ولا خلي منك ولا كم ماشي انا ما خلاص ما انا هذيك بيجينا ديوسين. يعطوك مش لانك خلي. كلامات ابا يا لا. وتعرف عيني ذاك كان ماشينا لو انا سألنا مش انا اول بس. كان ماشينا هجينا كان مرت تقوم تقول لنا كلام ما شابي. تعرف انا قلبي مرة ندقها وخلاص شغل تلف. كل قامني بيني. والله هدى. بركي بيني قال لي بقى اخرا في فيمي. لقى واقف بوتا با في سوق. لقى فين الله ورسوله انا مولاي. كان كده الرباطه كانوا الفرينا دول. إذا زمين ده كنا زيارة. En tout cas, c'est quand tu me مشيت قلت ما عادي لا ماشي ما في mais en tout cas comme ça يمنا نخلينا نوصل. هما مرة كان سالت جوري توم إند جيري. أي أنا مش ذكر توم إند جيري هو كان سالت جوري روميو جولييت. يعني جولييت فيها نص بكم كده ما أنت قاعد تشوف أنجابي. ها. هو كان قاعد يشوف نفسهم عادلين. إيه شوف نفسهم عادلين. واسك كان بيقول ما تحسب. ده بنان جمال. لا جرو ما آخر كتير. والله ليش جرم ده يعني كلام أنا ما تعرف سيسي. ولا بابا مسكين كمان كهرباء الجروم ويا هلبو بتيت. هل وانا أعرف كل كوبين أنا شريبا. بس أمور ده بخلله ولا بابا. أسمع. لا بابا أمور ده بقى على سالسين. أمور كان جالس سايب ده جالك بدي. منتوكا خلينا نوصل كنا خلوه مش اللي يبقى. بتي ده كلام انا الزمان يرد دقنجارة كان قام انا هناك رش عني ده ما في حصل الدقنجارة كان قام انا شمد وهناك بني. En tout cas. تخيل كم تفهمها جانا انفك من لبان بس في انا انت فتي شغل اخر. انا كني دور اللي بنيتك يا سالي مرتي تلقى ندور كده ما يسمع ندور تلقى وي كم شغل امر بلا خليك برا بس تقر سري يو يبكي كي والله جاب ما غير زي والله يعني تلقى امور غير الناس اللي قاعد سري الناس اللي قاعد سري بيبكي ويمر ليه بنيت الري ده قال كده ده ما بنقال وده يعني ليه امر بلا خادم وانا كم لي انا خليك تلقى كنا نجوم والله. انا كررت انك تلقى تنسيتها. إن كم تسيدي شنو كله يكون شيء مستحيل كمان. ما هي سلطة ما خلاص هو. هي ما كربات البيت ده هو كان مسكين يا تبيجي بس. كان ما في كان غوتشي رامبلاسان ده. إندا تشيلر هو كان سيكور. سيكور ولا سيكور كي. ولا تشاچو أقول نسيتها. ولا تشاچو أقول ولا تما. تشاچو أقول. نار مين تشاچو أقول لما كم كوبين دول ببرة كي يقولوا ده لكن نار أخذتها مرة تبكي بين الله كوبين برا. تعرف عادي ولا إلا هو. هذا بس تشاچو أقول. وهناك ده تشيلر. يقول كم فكر فتشنا على السكور ويقول إنها. ولا كي ولا هجرة إن برلا بالخالي يا هاي أنا جينا فيها تونا مين كي هاي. بتي أخو جسا. ده يشغل واجديت. والله ما خطر كده بس. بتي نبل في كانوري. بنية جديد. بتي ده ما أنت كده. كنت عشان ما جديد ده. أنا صامين جبل أنا وخر ناس بقول شو ما فروي ساي. ماشي ما عجلة. شوف الله خلاك ده كان شفته ماشي بينك تبجايرة. والله مين خنافرة ده وصل راسك كأن كل هرير. بتي بني لسه ما كده أسكت بس. كان شفت عليك تقول ما بني آدم ده. مأور كي كرياتير أديلة بس. سمعت عن ما نفهم في أفريقيا كلها كون فوقها هواي بس. وري ما نلا أفريقيا. مون كومبليت. ما في مون لا بس كان يوم مرة وسويت التور أنا مون كده لا لقيت وانا الشعبية في برازيل بتسمع رونالدو. ووايدة في إسبانيا بنيت راول. مش ده الاثنين بس فينا كله. عجيب. الواحد فيني وده كمان أنا آخذ كتير. وده هنا بنيت له. ها؟ بنيت له بورو كوتا ولا شو؟ ولا أخته ما فوتبال بس إن شاء الله كله فوتبال بس. يعني كده دي فعلا تكون شغالين رونجلا. ما رونجلا ما كان ما جسجين شاف فينا ما رونجلا لو كان شفت أنا كله فينا ترى. ما تخطيتين الفوتو خدام أنا متشابه لك أنت والله. الله ثابت يكون فوقها والله. ترى دليل أنا يا أنا سأقول مرة. سبب أنا كل ريد البني ما أدري خدام. بس ما أخي مين ترى لكن هيدا بنقدر يا. يا بنت أنا قاعد أشوفك ترى تدوق بابا راك في فيلو تشاب مش النار ما آخر شيء كده أنا ده شغل زمان فات أصلا هنا شيء من بيتي أنا مشيت هناك كان ناجيك جالس كوساك ما يوم واحد يجيب لك تشيك بينا خلاص كوا كلامنا كمل علينا نجمع. أيه فكرة كدابة أنا أنت ما هذا كله ما كمان فكرة كدابة أنا ده بعدين سوبر. أنت قاعد توري في بيتك ده ما شغل عجيب مرة طبعا ما في ولا خطيت ليه. تسمع هذا اللي فكرة يوم الزمن قلت له كابتن يوم نصر ولا. ساك. تلفوني هون بكامل ما جبان. دول التلفون هاي سمك يا عشان يرو داكوا فتي أنا واتي بين. أنتي قاعدين جا. بس خير سيدنا بنتي أنا نزور هناك سمع بديل. وخلاص ننتي وننتي برس تزيد ودي. ده كله ما له شغل كل بس ب40,000 بس ولا هو ب30 وكمان أكتر بس تشيلي بس تنتيني نقول دي ما نمشي نبدل عن كده. أنا حبيب أنا ما عندنا أجري كلام يدل فلي قلبك بس كده نخليه كلام ده لكن أنت برز قلت بيها آخر شيء. أنا كي بكرة والله أنا تعرفين. إيه. اللي بكرة أنا أخاف منه والله. واللي بينا يا طينا عندنا ولا في بينا. واللي بوينا. أنا ما عندي سفر أنا واللي بينا وشو شغل على زمان أنا لما شنو اللي بيتي شغل من بالله ولا فداي ولا برا اللي تيو ده خلاص ولا كابيني بس أنا هنا ما عندي شغل لسه. الحبيب أنا كيف دورة مش تجيب لي أمر مش البيت بس أنت يعني ما تقول بجيب لك. بس أقول لك شيء أنت كيف ولا ما لا أنا قاعد أخاف دور أنا ولد أنا قاعد بقول أنا كي دخل. عشان انا يوم اللي اخر لقاي شكرين كم مره. ما رغم على شوف انت تقول حمل من بالليل انت ما خدام صاحي والله انت بوريك حاجه هينسي. رزيلة كده نقول له هي خدام ده انا ما عايز ما يقول. انا بدي اكون كده راير بدي لسه في هاي انا هسه هو ما انا من شاب كم ما erreur بس كاتي من اسمه ليش شاب نان ضروري. رزيلة انت كم ما كلام كسر انا نسيت اسمه شنو؟ اسمه والله اللبنبه اسمه اي يعني الشباب انا ما تسالاني من اسمه ذاتك كنت سو شوفوا اللي بسنيانه وانت ما ادري انت ياسر السي شغل الجربات كم ولا نختي كلام ولا بتم تنادي انا كان سمرة انت كمان تيجي كل انا بمشي. انا اقول اصلا ما اجيب لك ولا كان امشي لك. انا كمان مشي كل انت كده انا عشان ما خلاني ما قال هم باخر يا قرا انت كمان تيجي كل انا قال نمشي انا كمان مشي لك كل انت كده تيجي دي انا هسه ما قال هواتف ايش من جابيني انت لما انا ما تسي تم عمر ها تستبلنا نينا ما كسر لا طب عمر انت لا. مكروبك والله تموت في دين السل بندي سرك شنو انا جمعنا. يلا تاخدي منك ها سويت كي مرة حطيت كي بيت انت تسيري انا شغلنا فردك شنو قصرت عليكي؟ تريتر ها؟ خيني بردل ها؟ قال اجي لك زي والله تندم وانا ممكن انا ياما تاكل ندبه في قدامك بس ما قال اجي لك شغل بشوفني بسيل. ايه انا دنيا الناس وترت لك وين انا ناس ودرت توري انا ولا كوشي ولا انا ماري من شدراي ها؟ ما انت نفسك ده يشوفك انت ونفسك لكن انا بدني ناس. خلاص ما قلت ادبك ها؟ امان ما عندك اكلتك شربتك تربيتك شربتك لبستك ها؟ كلها لا تفهمي انا لا تفهمك لا تفهمي كلها اكلتم شربتم ها؟ شنو قصرت عليك تسيل انا شغلنا فرد عواتب؟ والله انت كنت تأدي في اكل فكره قاعده يفتر على بامبا ناس جايه حج فريري ما اول كل مره كان بطلنا معنا شغل في دورة تسي احسن من نوريكو. انا والله كان عارف انت مش لبرديل ما انا خدتك في بيتك. اسالاني خليني نوريك ما لا انا تجيب راجل في البيت عندي راجل لا عشان ما راجل بك الراجل لما نجيب الراجل اخر في البيت ها مش لا سميت اللي ما نكفل نوري لك اخر. ايه يا سمي ما تملك راجل ها او كل ما خدمه انا بنجمنا اواتف انت ده خلاص ايامك جاي ناديك خلاص. والله انت دمي انا كانوا ما انا نشيل هنا. لا بامبا ما انا بك قلت سي افعالنا فرد دور شنو دور الطلاق بيك مع فيلك كان بيدا داخل بيك نشيل نجيب لك تكتب وتنسي انا مو قد معك يا ماني دورا رد لك يا ما عندي محبه لك انت كده بس اخير انا ماني دورا ما والد بريني انا ما شفت اول كل ما اصابك ولا ازوبيرا اما تدور الروح انا برا لكن انا ماني تليكي وتموتي في بيتي تعفني في بيتي تقعدي في بيتي بفاتي اجي بس ما خليها نشوف عليك يشتري الطلاق ده ما تطلقني سميتي عديد وتستقبل ولا ندباكي مره ده بامبا قلبك ولا يسامني قلب كان طلب ده شنو كل يبقى ما ادري قلبك يسامني انا قد فيك بترباني ها نريقوا ابليس شوف الماء يسكي ما في ان بلا اللسان وصلنا كل خط في ده ما قد الشفا ها ده انسمينا خلاص بشغل جو فاتي ما خلنا ما نسي اواتف لا بامبا كلام قلبك ده انا عارفه خلاص ما توريني سامي انا كده الطرف خلاص بدون شفك الرجاليه هناك بس تدورني ولا ما تدورني عندك ليك عندك عمل في قلبك لي انا ولا ما عندك ده هو انا كشفت كده الحمد لله ما خلت في الدنيا ده الا الله. انا براك انت انا عندي نعم اخر ولا بمبا راجل براك يعني راجل اخر ولا بمبا كان قلت كل ما كدبني ها شغل سيتنا ما اقدر تعدي خلاص بس كده ندورة تقعد تسيت المبارد تشرب اجيلك خد مكان وايد تبقى وايد اقعد. هواتف. نعم. نو انا كنا نعرفها انت قالت مشي بس لكن شغلنا فرد ما اخر ما تصير هواتف. وانت فهمتينا معناتها السيكي ولا شوف انا جرجري ده. خلاص اخر نجيب لك المبارد تشرب. اوكي شيري. انا ما عندي رزاق تكفي في صار. لا هواتف. شغلنا فرد ما عاد يصير راجل قلبه يتلف ده ما عاد اصل كما اول كده ما موت كل يجي. جينا فرد والله خليته بكون بعيد ما ينفع سي با بيان. زين علينا؟ نو ماشي ما هو اللي بندي انا فرد بس. لا ولا كاتسينا انا اعرف ولد انكل هناك لكن هي اللي تعرف ما انت لا. ماشي. انا ما من زعلت. شبكي كما يتمني ترى. الشرب اني بس كده برد ولا انت بدل ما يدورك انت لا ده اكبر انمي يا والله. والما يدورك انت لا انا ما يدا اسرائيل ما فلسطين. اسرائيل؟ ما فلسطين. ما فلسطين. كلامنا ما يكذب. الحمد لله. اي شريك. اي نشرب. وي الو. فين؟ خلاص ما كان يجي لي ما درجانا ستوب. ولا تعرف شنو شيء. اريد اقول لك بأمين انا كني دورة اشرب اني بارد. والله يا اخي عندك رزاتها زني مرة. ويا عندك نيجي على لك يا اخي امشي اتلي انا نجي لك. مو قد درجانا مشي لا. ادلو فاتير غلط. اوكي ما عندنا مشكله. انت شنو كل تليفوننا في ده؟ ما جاي يجي ماشي ابراهيم ما نعرف. اي خلاص اخر. والله تعرفي شنو؟ اي اشرب علمي لك انت انا ماني دورك باري. اشرب انا ماني دورك هذا عندي. انا قاعد بلفه انا نيجي. شنو؟ شو يا شريك؟ انا ما يخلوني نجمع كلها. أقول بالتليفون مرة سينو كان شيلان فتش آخر. ندور التليفون. نو هجي اشرب انا كملت كلها. اشرب ولا لك؟ اشرب والله اثر مره. انا الزياره من دلك انت ولا خساره. سبيتي سكر كثير شيء. اشرب ولا لك؟ اخير يدلي قلبي. لا زهور كيف الحال؟ والله الحمد لله. اي سي جيتي ما لقيتني سي. مالك شيء يا عنده تركي؟ اي هسه حاليا في البيت. كريمه جاي. السلام عليكم. كريمه جاي. السلام عليكم. سيد. وعليكم السلام. كيف حالك؟ لا بابا. الحمد لله. كويس. بارك الله. صباح. الحمد لله. عافية. ما شاء الله. ما شاء الله. من أمي زمان قبل. نعم. أي أنا قاعد. قاعد عافية سلامتك كثيرة. كريمة كيف؟ تعال جاي شنو يومين ده كامل كجيت فكانوا كنا راجل ما تقبل. جاي. جراند بريس. نعم. والله جيتك ده بلد. نو ما نشيلك ولدي انت بطل نشيلك ليش شنو ها ولدي كريمة. والله انا كيف بريما ما نقدر نقابلك كله جراند بريس ونقابل نورك شنو كله ما نعرف. بس كي شغل انا سويت لك ده لما شغل انا مثال اخوك كبير. شغل انا سويت لك ده يعني في ديننا الاسلام كله ما يسلم. جراند بريس انا vraiment regretté مره. انا perdre. كلام بيني وايد بردل أزبدي بس أنا بردل أخواني كومبلي فامي أجي كومبلي رفقاني كومبلي يشمتوا فوقي كلام بيني كلام بيني وايد بس تلفت حياجي وتلفتك شرف أنا إنتي ألوم ده لو كان شرف أنا كريم كل أنا تلفت بكاني دي سراسي منار تابلا قا شغلي ريلي أتاري شغلي إزاف وجري والتعب في وقت أنا قايلة ولا نهم ولا نبرجل ولا نخاف كل إشارة هي بس لكن ألوم ده شغل أنت تريده كله أنا شفته بعيني أنا كم ما نعرف شغل نسيت شيل سبب mana لبابا mana kisna بابا ما كان بابا ما زغما ولدي لبابا أنا شيء كربت لي في جدي ما في شغل الفات ده فات شيء أنا كربت لك ما في كيس كده بابا شنو سوى ها لبابا لا خلاص أول كل الدنيا ده مش إلا بس سميت زي أنا شفت شيء كثير جباسي بوزيني أنا ها أزبدي وترات حياتي empoisonné أنا ها c'est pas possible. أنا عندك دي بوزين أنا عندي بوزين ما كنت تمتينا ولا متينا لبامبا سوى تلفزيون شغل ها أنتني من باريس أسير بس ما نعرف بكر قاعد أنا ندماندي يعني خليه إكس فما أجيب خليه تسامحني زور ما عندها بروبلم خليه تسامحني زور ما عندها بروبلم شيل مسؤولية يلا تسكت جد دمان لبامبا يا بس أنا دورت هنا أنا يلا إيه لبامبا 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 C'est pas possible. C'est pas possible. فكر لبامبا أبا سامي ريبرنسال لبامبا لبامبا إنا لله وإنا إليه راجعون. بريد. آخر شيء الله. هي دي قالوا آخر يا وليد. Ah oui, allô Zuma. Bon, la bamba. Jerry Hassan. Samamu. Aïe. Ah non, non, s'oublie, s'oublie. ده شغل اللي كان في أبانا يا وليد. يعني يا أنكل هواتك تيجي كملت كيف كيف فات دون ناس هسه هو ما سي هي ما سي ديجا ديك كمل كيف يا وليدي ده كله بدور له وقت مش الألوم أوريتا قال ده هناك ده أمباك. شكرا أنكل. سمع يا وليدي أنا موجودي قاعدة نتمنى لك التقدم والازدهار. سميت سميت شكرا لك شكرا لك كثيرا كل اللي لكن نتمنى انت مش انا ابانا قال كان فوق انا ما يكون فوق انت. نتمنى انت تلقى لك زوجة صالحة. انت الله ينسيك مرة في المكان ومش الأمر.